قوم يلا انتتر، قوم قوم الله بس. قوم فيق، جيب لي لبن، بدي بيضها اليوم، اول يوم رمضان كل العالم تبقى بتعمل لبن. قوم جيب لي كيليين، شنو جاي لعنا بيت عمتك. لك امي كل سنة بتقولي لنا قوموا جيبوا لبن مشان نبيضها، بتطلع اسود من السنة اللي قبلها، ماني نازل. الله لا يعيزني لك، عن جد ربي وتعبي، نام اندفس، على اساس صيامك مقبول، يعني انه بتفيق قبل الفطور بدقيقتين، على اساس صيامك مقبول. الو، ايه امي، الله يرضى عليك، انت وجاية جيب لي معك كيلو لبن، حاكم اخوك مدفوس نايم ما عم يرضى، الله يقللك بالرضا. ايه جيب لي كيلو لبن، تطلع على قبري تحمل ترابي الى الذهب. ايه بدي اعمل شاكريه اول يوم رمضان، والله مالي غيرك مرضي صفيان. علينا زمن اول يوم برمضان وهيك دهبان قلبي وتعبانه، قومي من الصبح فيقي واشتغلي وكنسي ونوسي صوتك، والرجال نايم والولاد فايقين، ولا هي بتساعدني ولا هي بيشتغل معي، ويلا من اول النهار للاخير قومي الطبخ والنفخ كله براسي. بعدين وصيتك على كم غرض، ما نجيبهم معك وانت جاي، عم تجيبهم لبيت الجيران ولا لبيتك؟ بيتك بيتك، هات دفاع بقى، حتموت من قلة الدفع. الله وكيلك كل ما بطلب منه غرض لا بيجيب لي ولا بيلبيني، بينعل قلبي ألف علة ليوصل طلبي لعندي، وبيقولوا لي ليه ما طبختي وبيقولوا لي ليه ما سويتي، وشاطرين يفوتوا على هالسفرة يلاقوا السفرة ممدودة من هون لهون، كلمة كتر خيرك ما بسمعها. خلص بقى. لك استهدي بالله، الدنيا رمضان، استهدي بالله. هذا اللي شاطر فيه الجوعرة. الو ايه اختي، حطي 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 على MBC خالتك. لك حط، الله وكيلك قاعدة مثل الرخويات متسطرحة هيك برمضان صايمة، ما بعرف لا الله بده يقبل صيامها. اعطيني هالجهاز لشوف شو طالع اختي، هات نشوف. ها طلعتها طلعتها. ليكي ليكي كيف هذا ما بقى استحوا، ها كله بيطلع صدره بقى ومناظر مخلة ولا كأنه رمضان. يبعث لها ده شو لابسة شو لابسة هذا شو وقته امتى بيطلع هذا المسلسل؟ احفظي لي اياه، احفظي لي اياه امتى بيطلع مشان نصير نتابعه. شو صار احكي لي، هاتي لشوف. لا كل بطلة ما بتنقتل، بعمرك شفتي بطلة بتنقتل؟ هي عم تخونه مع هداك محمد الأحمد. لا قيمي غيري لي بعد حمى لهالمناظر كله بوسو، قيمي مبسوط عن ابوكي كلب، غيري. يي دوبي دوبي فوت على المطبخ، قومي قومي عينيني، قومي خليني فوت بلش زبط الاكل. اشتحى على راسي انت، بس يا حدا يشوف لي قديش مليان لقيت المغرب، ما عندك حق تعي شقي معي. جاية هي اول حلقة طالعة على التلفزيون. قوم امي يلا قدام، جاي لك تمنتي، يلا قوم. انا بدي افطر على العشاء، ما بدي افطر في ما عارفه يصير الاكل. يلا جوعة. قلت التمر هلا ابوك بيفضحنا اذا ما فطرنا من بيت. اشتهيت شوفك عم تصلي. حطي على القرآن، حطي، اكيد طلع الاذان، حطي. لو صوت التلفزيون. هي خلص اول يوم لك ابو نيفه، تعال هلا اشرب القهوة معي، بعدين بنقوم بنصلي العشاء سوا. ليك كيف مرق اول يوم؟ ما حسينا بهالصيام، صحيح تعبت شوي بس والله ما حسينا بالصيام. شو بدك بالحكي؟ شو هذا المسلسل؟ نيفه ناولينا هالمعروكات، نتحلى لنا بشي لقمة قبل ما اقوم صلي العشاء.